السلام عليكم. في هذه الحصة إن شاء الله نحاول ندوز لكم الفقرة تاع مجموعة أجزاء مجموعة. مجموعة أجزاء مجموعة. بالفرنسي كتسمى ensemble des parties. ensemble هذه مجموعة. هاي ensemble des parties. غنحاول نعطيو فيه واحد التعريف تصنتو لتكن واحد المجموعة. مجموعة يعني سواء ان انصومبل متفقين. دابا قالك مجموعة أجزاء هي المجموعة المكونة ولا التي تتكون من جميع عناصر المكونة من جميع عناصر ونرمز لها بالرمز P تاع تاقي. هذه القاعدة بحيث P تاع هي l'ensemble A tel que A غيكون ضمن هذا هي P هو واحد المجموعة A بحيث هاد خص يكون ضمن تاقي ولا كيرمزو ليه بحال هاد العنصر A كينتمي لمجموعة كيكافئ لينا كينتمي لمجموعة أنا سمحوا لي PE يعني PE كيكافئ لينا أن A غتكون ضمن هذه قاعدة عقل. مجموعة أجزاء هي مجموعة المكونة من جميع عناصر ونرمز لها بالرمز PE. A كتنتمي ل كتعطينا معناها أن المجموعة A راه ضمن المجموعة حنا دابا غندوز المثال باش كلشي يفهم. تصنتو واحد المثال بسيط. غنعتبرو واحد المجموعة المكونة كما يلي A B C. السؤال بغينا نحدو بي تاع في هاد المجموعة. غنوريكم كيفاش كتحدوها. عقلوا هاد الطريقة. كديرو PE إيكال شحال كتساوي. تصنتو كتبداو المجموعة الفارغة هي الأولى. ضروري المجموعة الفارغة هي الأولى تاقي. ولكن المجموعة الفارغة ما كترمزش لها بحال هاي. كيفاش كترمز لها؟ هاي المجموعة في غدير بحال كتحل هاد اللامة ودير المجموعة الفارغة تاقي. هاي المجموعة الفارغة كيفاش كترمز لها؟ فاصلة المجموعة A فاصلة المجموعة B فاصلة المجموعة C. سالنا ثلاثة المجموعات. فاصلة المجموعة AB فاصلة المجموعة AC فاصلة BA درناها BC فقط يعني مجموعة BC. CA درناها CP درناها. المجموعة الأخيرة هي A B C. السلام عليكم. متفقين. دابا هاد A B C كاين اللي كيرمز لها
في الاخر كاين اللي كيعطيني المجموعه او. بحال كيفاش كتحدد هاد عدد العناصر هاك. ونقول لكم واحد الملحوظه غنحاول نبينها لكم في الاخر صمتوا ركزوا معايا مزيان. دابا شحال عدد العناصر او؟ 3. الا كانوا عدد العناصر تاع او هو 3 فإن عدد عناصر او هو غيكون هو 2 أس 3 يعني 8. تحسبوا شحال كاين من عنصر؟ ها 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 العناصر كاين. متفقين ولا لا؟ عقلوا عليه. يعني بصفة عامة إلا كان عدد العناصر او هو ان، عدد العناصر بي او هو 2 أس ان. هادي غنحاول نبرهنها لكم في الاخر تاع الفيديو ان شاء الله. متفقين؟ دابا هاد المثال هذا خدينا هاد المثال هذا غنحاول نقول لكم واحد الخاصية. صمتوا غنمسح الصبور باش نكتب لكم واحد الخاصية. صمتوا واحد الخاصية اش كتقول؟ هاي اش كتقول؟ الا كان مجموعة ضمن المجموعة بي هذه يكافئ هنا ان بي تاع غتكون ضمن بي تاع بي. يعني الا كانت لونسومبل ضمن المجموعة بي غتكون مجموعة اجزاء المجموعة ضمن مجموعة اجزاء المجموعة بي. بي تاع كيتسمى مجموعة اجزاء. بي تاع يعني كيتسمى مجموعة اجزاء يعني لونسومبل دي بارتي. بي تاع كيتسمى مجموعة اجزاء. متفقين؟ غنحاول نبرهنو على هذا برهان. غنحاول نبرهنو على الاستلزام الاول هي ان ضمن بي تستلزم ان بي تاع ضمن بي تاع بي. غنحاول نبرهنو على هذا البرهان. شنو غندير؟ نفترض ان ضمن بي. غنفترض بلي ضمن بي. اش خاصني نبين ان بي تاع ضمن بي تاع بي. متفقين؟ هاي ضمن بي. متفقين؟ ويجب ان ابين غندير واحد العريضة غادي نبين ان بي تاع ضمن بي تاع بي. بلاتي تسنى دابا ما درت والو. هاد القاعدة بغيت البرهان تاعها. درت نفترض ان هادي وغنحاول نبين هادي كي غادي نبرهن عليها. غنطلق من اكس ابارتيان ا لونسومبل بي وخاصني نحصل في الاخر على ان هاد العنصر اكس كينتمي لونسومبل بي بي. هذا درناه قلت لكم ديما كنديرو. غنحاول نطلق اكس من بي غنقول لدينا ولا نقول في الاول ليكن واحد العنصر غنسميه اكس كيف ما كان نوع. هاو كرونت اكس عنصرا من بي هاديك الساعة ندير لدينا كرونت اكس ابارتيان ا بي اش غيعطينا؟ شنو ولا كان كرونت اكس ابارتيان ا بي اش قلت لكم في القاعدة قبيل؟ قلت لكم انه ينتمي الى بي تاع الى بي تاع واحد المجموعة ياك. هذا يكافئ ان غتكون ضمن وكذلك هنا كرونت اكس ينتمي لبي تاع اش غتعطيك كرونت اكس غتكون ضمن فاهمين ولا لا؟ متفقين؟ طبقت هاد القاعدة اللي كتبت لكم قبيل. متفقين؟
دابا ركزوا معايا، من داك الحد بوالو. متفقين؟ هذا اش غيعطينا باعتبار درنا بي ان كرونت اكس غيكون درنا بي، غدير لي ان درنا بي. شوف، عندك مثلا عندك صندوق فيه مثلا، فيه نعطيك مثال، صندوق تاع الذهب، صندوق وسط منه صندوق اخر. هاد الصندوق فيه الذهب، وصندوق واحد اخر كاين تحت منه فيه تا هو الذهب، ولكن فيه تا هو الذهب، ولكن هاد الذهب هذا ديرو بحال فيه الذهب وفيه شي فلوس زايدين. هذا فيه الذهب وهذا فيه ذهب وشي فلوس زايدين. متفقين؟ قالك درنا بي في الافتراض، يعني ها بي عندك اكس كتنتمي ل يعني عندك مجموعة تاع الفلوس كاينة في بما انها كاينة في واش ما غاديش تكون حتى في بي؟ ما غاديش تكون حتى في بي. هي كرونت اكس غتكون درنا بي لحقاش درنا بي. متفقين؟ وعلاش هاد القاعدة اش كتقول لنا؟ هاد القاعدة درنا بي كتقول لك بلي اكس الا كان كينتمي خاصك تبين بلي اكس كينتمي ل بي. ياك اكس عندك درنا والله خاص نتجنب بلي كرونت اكس درنا بي. متفقين؟ هادي ينتمي انك درنا، انا اعتبرت هادي ينتمي بلاصتي ينتمي. شوف اش عندي درنا، اذا غندير درنا. متفقين دابا ولا لا؟ متفقين؟ انا عندي في بلاصه نتامي عندي درنا، الوغ في بلاصه نتامي غندير درنا. السلام عليكم. متفقين؟ دابا باقي ما كملتش، باقي فقط درت كرونت اكس درنا بي. انا شنو خصني نبين؟ قلنا في الاول خاصني نبين ان بي تاع نبين بي تاع درنا بي تاع بي، يعني خصني نحصل في الاخر على هذا العنصر هذا، خاصني نحصل عليه في الاخر انه يكون كينتمي ل بي. متفقين؟ شنهي درنا يعني هي كتنتمي ل بي. شنهي كرونت اكس درنا بي؟ معناه ان كرونت اكس كتنتمي بي تاع بي. السلام عليكم. متفقين دابا في هادي ولا لا؟ متفقين؟ الوغ انت كيف كتشوف انطلقتي من اكس كينتمي ل بي وحصلتي في النتيجه النهائيه على ان اكس كينتمي بي. اذا اش غتستنتج كخلاصه؟ غتستنتج ان بي تاع غتكون درنا بي تاع بي. متفقين؟ وها التبيين هاي غتأطرو ترقم رقم واحد. متفقين؟ ولا قبل ما تأطره ركزوا معايا، قبل ما أطروه دابا حنا سمحوا لي عافاكم، واش هادي اللي بغينا نبينو؟ هادي اللي بغينا نبينو في الاساس، من الحجر الاساس اللي بغينا نبينو ليه. هاو الحجر الاساس اللي بغينا نبينو ليه، هاو هو الاستلزام المباشر. هذا هو الحجر الاساس اللي بغينا نبينو ليه. هذا هو الحجر الاساسي اللي بغينا نبينوه. هذا هو الحجر الاساسي باش نبينوه اختارت هادي وقلت خصني نبين هادي. متفقين؟ اذا فين هو خصني الرقم هادي، هذا غنرقم رقم واحد اللي هي الحجر الاساسي. متفقين؟ غنحاول نفتح السبورة باش نحاول نكمل لكم. دابا ركزوا معايا، دابا انا بينت انا الرقم رقم واحد. دابا شنو غندوز عاوتاني؟ البرهان المعاكس. شنو غندير عاوتاني؟ خاصني نبين ان الا كانت بي تاع درنا بي تاع بي، هذا غيعطينا ان يكون درنا بي. دابا في هادي خصني نفترض ديالي. غندير نفترض ان بي تاع درنا بي تاع بي، ونبين ان
ضمن ب. ملي نتحدى بوالو، فقط افترض. هادي بغيت نبينها. شنو هي؟ شنو بغيت نبينها؟ معناها انك خصك تبين ان الا كان اكس ينتمي فان واحد العنصر اكس غينتمي ب. هي خصك دير. متفقين؟ دابا انا خويا غنطلق من اكس كينتمي لواحد العنصر ها عندي، اولا غنقول يكن اكس ولا كرونت اكس مثلا اللي كان عنصرا من هاد المجموعة اللي هي اذا كرونت اكس ينتمي للمجموعة اش غادي يعطينا؟ دابا بما ان كرونت اكس ينتمي متفقين؟ انا نقول لكم مثلا نعتبروا المجموعة اللي هي اللي فيها العناصر، مثلا نعتبروا فيها اكس يكريك بركة، مناخدوش عناصر بركة. اذا بي اش غتكون بي غتكون هي اول مجموعة قلت لكم خويا لونسومبل فيد. ثاني مجموعة العنصر اكس، ديما خصكم ديروها باللام. ثالث عنصر العنصر اكريك. رابع عنصر العنصر اكس اكريك، ديما خصكم ديروها باللام ديما. هادي هاي متفقين؟ اكس الا كان كينتمي هاد العنصر اكس ما غيكونش ينتمي بي تاع ولا لا؟ اكس ينتمي الوغ هاد اكس هذا واش ما غيكونش ينتمي بي تاع ولا لا؟ الا كان اكس واحد العنصر اكس ينتمي الوغ فانه هو نفسه غيكون كينتمي لمجموعة الاجزاء. ولكن ها هو خصك ترمز ليه بهاد الرمز هذا، مخصكش تخليه اكس. متفقين؟ وعندك واحد القضية، عندك حسب الاختيار بي تاع ضمن بي تاع بي. الوغ هذا الرمز اكس هذا راه كرونت اكس، هذا راه كرونت اكس ماشي بيتش اكس. شوف انا اش درت، ندير كرونت اكس راه ماشي بيتش اكس. متفقين؟ اذا هذا الرمز كرونت اكس غيكون كينتمي بي تاع بي. علاش؟ لان بي تاع ضمن بي تاع بي حسب الافتراض. بما ان بي تاع ضمن بي تاع بي وهاد كرونت اكس ينتمي بي تاع بي تاع فانه غينتمي بالضروره لبي تاع بي. هذه السلسله. متفقين معايا؟ وبما ان هادي كينتمي لبي فانك اش غتنتج؟ ان كرونت اكس غيكون كينتمي للمجموعة بي. علاش؟ لحقاش انا اش قلت لكم قبيله في القاعدة؟ قبيله قلت لكم في القاعدة لو نذكركم بها عافاكم. قبيله قلت لكم في القاعدة الا كان كينتمي لبي تاع هذا غيعطينا بلي غيكون ضمن متفقين؟ ولا كان وحدة أخرى قاعدة أخرى، إلا كانت هاد إكس كتنتمي لمجموعة تاع الأجزاء تاع بي فإن كرونت إكس تنتمي لبي. بحال دابا نعطيك مثال، بحال دابا ناخدو هاد المثال هذا. هاد المثال هذا اللي عندنا حنا دابا صنتو ليا فيه مزيان. هاد الإكس هادي نعتبرها بحال دابا مثلا هي الإكس هادي، واش كتنتمي لبي تاع ولا لا؟ كتنتمي. ولا كانت كتنتمي لبي تاع الو واش غادي تنتمي لونسومبل ولا لا؟ غادي تنتمي لونسومبل. هادشي اللي درت. عندي كرونت اكس تنتمي لبي تاع بي، بما انها كتنتمي لبي تاع بي الو غادي تكون كتنتمي لبي. متفقين؟ الو في الاخر اش غنستنتج؟ ان لونسومبل غتكون ضمن لونسومبل بي. هاي متفقين؟ ركزوا معايا فيكم في واحد القضية. دابا حنا بينا دابا على هادي ضمن اذا بينا هاد الخاصية هادي كذلك. متفقين؟ غنرقموها رقم جوج، غنديروها من 1 و2
نستنتج أنه ضمن بي يكافي أن بيتا ضمن بيتا بي. صافي، السلام عليكم. متفقين دابا في هادي ولا لا؟ متفقين. تصنتو دابا غنحاول نمسح الصبور باش نحاول ندوز لبعض الأمثلة. تصنتو دابا المثال الأول عطيتك كتساوي بحال أ بي سي. شاقي قلتلك هادي عدد عناصرها، يعني عدد عناصر مجموعة عدد عناصر هو 3. راه بعض المرات هاد عدد عناصر راه كيرمزوليه بكاردينال، كاردينال ديال عدد عناصر هاد الكاردينال غتلقاو في الترتيب التعداد دينومبغمون. عدد عناصر يعني هو الكاردينال. متفقين. متفقين. دابا بغينا نحدو عفاكم بي تاع شحال غتكون؟ اول حاجه هي لونسومبل فيد، ثانيا هي المجموعه بوحدها، المجموعه بي بوحدها خاصنا نديروها بحال بحال. ثالثا المجموعه سي بوحدها. رابعا المجموعه ا بي. خامسا المجموعه AC والمجموعة BC والمجموعة ABC. هذه كامل غانا نديرها بين قوسين. متفقين دابا؟ متفقين. حسبوا شحال كاين من عنصر في بي 1 2 3 4 5 6 7 8. عدد عناصر بيتا هو 8. في هذا المثال هذا متفقين. غندوز لمثال اخر. تصنتو غناخدو غناخدو انا مثلا هي 1 2. عدد عناصر المجموعة هي هي 2. بغيتك تحدد لي هكاك بيتا اش غدير؟ غتاخد اول مرحلة غتاخد مجموعة الفارغ هي الاولى. ثانيا غتتبع العدد 1 ولكن خصك دير لي بحال هذه الثانية. ثالثا غتاخد مجموعة 2 بحاك. رابعا غتاخد مجموعة 1 2. هذه كاملة. شحال عدد عناصر بيتا هي 4. عدد عناصر هي 2. الوغ كي كتلاحظ الا كان عدد العناصر تاع هو 3، عدد العناصر تاع بي هو 8. عدد عناصر مجموعة الا كان هو 2، عدد العناصر بي هو 4. الخلاصة تاع هادشي كامل شنو نقولو في الخلاصة؟ تصنتو الخلاصة تاع هادشي كامل، الخلاصة شنو هي علاقة كيف شفتو دابا؟ شنو هي العلاقة بين 8 و 3؟ هي 2 و 3 كتساوي 8. وفي العلاقة الثانية اللي درنا شنو هي العلاقة بين 4 و بين 2؟ هي 2 او كاري كتساوي 4. متفقين. الخلاصة اللي خرجوا بها هي انه الا كان عدد عناصر المجموعة هو 2 أس n هو n تنسمحوا لي هو n بحال عدد عناصر المجموعة هو 3، فإن عدد عناصر المجموعة
بي تاع او هو 2 أس ان. دابا غنحاول نبرهنو على هادشي. متفقين؟ دابا تصنتو دابا كندوز نبرهنو على هاد الخاصية، غنحاول نبرهنو عليها بالترجح. غنحاولو نبرهنو عليها باستعمال البرهان بالترجح. باستعمال البرهان بالترجح. ركزوا معايا. غنحاول نفتح السبورة. شنو غندير؟ غندير من أجل ياك ان تساوي زيرو لدينا مجموع اش غتكون كتساوي لونسومبل فيد. متفقين؟ لحقاش اش قلنا المجموع او اول حاجه مجموع او الا كانت ان كتساوي صفر. كيفاش ان كتساوي صفر؟ يعني لما كان حتى عنصر. اش قلنا دابا حنا اش خصنا نبينو؟ انا نكتب لكم خاصي خصنا نبينو انه الا كان عدد العناصر المجموعة او هو ان، فإن عدد عناصر بي او هو 2 أس ان. هذه الخاصية خصك تبين. شكون فيكم اللي ما فهمش؟ هذه الخاصية اللي خصنا نبين. دابا بدات من اش ان كتساوي صفر لدينا او كتساوي المجموعة الفارغة. شنو هي من اجل كتساوي صفر؟ يعني مكاين حتى زيرو، مكاين حتى عنصر، يعني مكاين حتى عنصر، يعني او كتساوي مجموعة الفارغة. ولا كانت او كتساوي مجموعة الفارغة، إذا عدد عناصر بي تاع او هو واحد. علاش؟ ركزوا معايا مزيان. لحقاش بي تاع او اول عنصر كنكتبوه ديما هو المجموعة الفارغة. متفقين؟ لحقاش المجموعة الفارغة راه كتنتمي لبي تاع او. المجموعة الفارغة كتنتمي لبي تاع او. كيف شفتوا معنا حنا في هاد الأمثلة، أول عنصر كنبداو بيه هو المجموعة الفارغة. حتى قلنا عدد عناصر بي تاع او غيكون هو واحد اللي هو المجموعة الفارغة. متفقين؟ متفقين معايا؟ متفقين. أي عدد عناصر بي تاع او هو 2 أس زيرو. هذه عبارة صحيحة من أجل أن تساوي صفر. متفقين؟ متفقين. عبارة صحيحة من أجل أن كتساوي صفر. متفقين. دابا اش غدير؟ الافتراض. نفترض أنه إذا كان عدد عناصر المجموعة او هو ان، فإن عدد عناصر المجموعة بي او هو واش ان. هاد عدد العناصر أنا غنسميها كاردينال. كي قلت لكم بحال كاردينال. غتقراو في الدرس ديال تينومبغون. غنسميها أنا كاردينال بحال. عاود نكتب. نفترض أنه عدد عناصر المجموعة او أنه عدد عناصر المجموعة او أنه إذا كان عدد عناصر المجموعة او هو ان، فإن عدد عناصر المجموعة او بي او هو واش ان. غتضحك. نفترض أنه إلا كان كاردينال تاع او تيساوي ان، ألوغ كاردينال ديال بي او غيكون وجه أس ان. نفترض هادشي اللي غندير. ونبين أن دابا لحد دابا غادي نفترض أن لحد دابا افترضت هادو. خصني نبين دابا أنا هادشي شنو خصني نبين. يعني إلا كان كاردينال تاع او تيساوي ان زائد واحد، اش غادي يعطينا؟ كاردينال ديال بي تاع او غادي يكون يساوي 2 أس ان. هادي أس ان وهادي راه أس ان زائد واحد. متفقين دابا في هادي؟ متفقين دابا في هادي ولا لا؟ متفقين. كاين شي واحد فيكم هاد او غيبدلها ب او بريم.
هي ما هي بحال او بحال او بريم. ها مجموعة راهي ما هي او ولا او بريم، راه مجموعات راه هي ما هي. فهمتوني؟ راه هي ما هي او مجموعة حتى او بريم يعتبر مجموعة. فهمتوني؟ هي ما هي نفسها. دابا كاين شي بروف غيدير لك نبين ان او بريم، غتقول او انا اخترت كاردينال ديال او خصني نبين كاردينال ديال او، ولكن اش كاردينال ديال او بريم؟ راه هي ما هي، لحقاش عندك او بريم او بريم مجموعات ما كيتبدلوش مجموعات. الا اختاريتي او مجموعة او بريم غتختار مجموعة. متفقين في هادي ولا لا؟ متفقين؟ ركزوا معايا. دابا انا شنو غنقول يكون سيدي واحد اكس صفر عنصر كينتمي لهاد المجموعة او بريم. اختاريت واحد العنصر اكس صفر كينتمي للمجموعة او بريم. متفقين؟ اذا هاد المجموعة او بريم اما غادا تحتوي على داك العنصر او، اما غادا تحتوي على داك العنصر تنعرفو اكس صفر، ولا ما غتحتويش عليه. متفقين ولا لا؟ متفقين. اذا المجموعة او بريم اما غادا تحتوي ليا على عنصر اكس صفر، اما ما غاداش تحتوي عليه. اذا عدد اجزاء المجموعة او اللي هي بي او تا هي اما غادا تكون كتحتوي على اكس زيرو او لا تحتوي على اكس صفر. متفقين؟ شنو نقول؟ غنقولو لدينا اجزاء مجموعة غندير لدينا ياك مجموعة اجزاء او بريم، يعني مجموعة اجزاء المجموعة او بريم. عندك مجموعة اجزاء او بريم، ولكن غير مجموعة اجزاء المجموعة او بريم راه هي ما هي. متفقين؟ راه هي ما هي. كاين غيدير لدينا مجموعة اجزاء المجموعة او بريم، ولا غيدير لدينا مجموعة اجزاء او بريم. متفقين؟ اما شنو هي مجموعة اجزاء او بريم؟ بغيت نقصد بها هي بي تا او بريم، اما تحتوي على العنصر اكس زيرو او لا تحتوي. سمحوا لي باش غادي غنحاول عليكم السطر هاي، او لا تحتوي على اكس صفر، على العنصر اكس صفر. يعني اما غتكون فيها داخل فيها العنصر اكس صفر، ولا ما غيكونش فيها اكس صفر. غنحاولوا نعطيو مثال باش كلشي يفهم. ركزوا معايا. سمحوا لي غنحاول نحيد هاد ان تساوي صفر. نتوما نهار الامتحان في البرهان خاصك تشوفوا هادشي كامل اللي كنقول لكم. دابا غنحيد هادي صافي، تحققت مرحلة التحقق. اذا نحيدو تافقي. انا نعطيكم مثال. عطيتك دابا مثلا باغ اكزومبل او، عطيتها لك انا هي مثلا ناخدو بلاص اكس صفر ناخدو ا بي سي دي. خديت انا في بلاص اكس صفر خديتها عنصر من هاد المجموعتين. ركزوا معايا. دابا غادي تحدد لي عافاك بي تا او. باش غنبدا بالمجموعة الفارغة. برافو. غتبع ا، غتبع بي، غتبع سي. برافو عليك. متفقين؟ غتبع دي. درت حدا بول، كتبت ا تبعت بي تبعت سي تبعت دي. اش غتبعها؟ غتبعها ا بي، ولكن شحال خصو يكون في عدد الاجزاء؟ خصو يكون في عدد الاجزاء ديال بي او. اش قلنا؟ الا كان عدد عناصر المجموعة او هو ان، فتحل شحال عندنا؟ 4. عندنا عدد العناصر او هو 4. شحال خصو يكون عدد العناصر تاع بي او؟ خاص يكون 2 أس 4 اللي هو 16. متفقين؟ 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 دابا شويه عليكم. دابا غنكملو باش نحددو مجموعة بي او. ا بي
سي، ياك غنمشيو نديرو مثلا ا بي سي، ا بي سي سهلنا منا، غنمشيو نديرو بلاتي بلاتي سنة باقي ا سي تي، ا سي تي. حس واش كاين مجموعة، واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة، كاين غير سبعة، اللي باقي موصلناش 16 شوية. كاين ا بي ا سي دي، كاين عاوتاني واحد المجموعة اخرى، شناهي؟ كاين عاوتاني بي سي دي، هاهي مدرتهاش، بي سي دي متفقين. بي سي ا هاي درتها. غنمشي ندير عاوتاني واحد المجموعة اخرى، هادي بصراحة خصني نحصر ل 16 ونص. غنمشي نكمل لكم هنا لتحت، متفقين. دابا نشوفو شي مجموعة اخرى، ا بي سي درناها، بي سي تي درناها، ا سي تي درناها، بي ا دي، بي ا دي فين هي بي ا دي ولا ا دي بي، بي ا دي ولا ا دي بي، باقا ما درناهاش. الو غنديروها بي ا دي، ياك حسبوا معايا، واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعود، باقي ما وصلتيش 16 باقي. الو غتحاول تقلب مزيان. كاينه ا بي سي دي بطبيعة الحال، المجموعة ديال بالرباعية نخليوها هي الاخر بربعة بيهم، تصنتو اللي هي مجموعة بطبيعة الحال، تصنتو. دابا حنا سالينا من هاد المجموعة هادي، درنا ا بي سي ودرنا ا سي بي، ا سي بي شوف معايا مزيان، ا سي بي راه هي ا بي سي، صافي ذكرناها، صلاه النبي نحيدو عليه. ا بي سي ذكرناها، ا سي دي ذكرناها، بي سي دي ذكرناها، بي ا دي ذكرناها. هانسيت شوف، نورمالمون عادة خاصني نسالي مجموعة من الدرجة الأولى بحال هادي، ندوز واحد جوج مجموعات، باغ اكزومبل ندوز ا بي هاي، وندوز ا سي هاي، وندوز ا دي هاي، بحال خاصني ندير ا بي ا سي ا دي. دابا غنشوف بي سي غندوز لبي، هانتوما شوف، ديما تاخدوها بحكا، ديما ديرو بحكا، ديما ديروها الطريقة هادي، ا بي ا سي ا دي، ياك بي سي بي ا تانا، شوف بشوية ليكم ما تدوخوش، ملي تساليو المجموعة الفارغة ا بي سي دي غدوز ا بي ا سي ا دي، ملي غتحبس من المجموعة ا غدوز المجموعة بي، غتقول بي ا كاينة هي ا بي، بي سي ما كايناش اذا غنذكرها هاي، بي دي ما كايناش نذكرها تاهي. السلام عليكم. سالي دابا بي ندوز سي، سي ا هي اصل، سي بي هي بي سي، ولكن سي دي، شوف سي دي واش كاينه، ما كايناش، اذا غتكتبها هاي سي دي. متفقين. نعاود نشرح لكم مرة أخرى كترتيب مجموعة الفارغ ا بي سي، صافي كتساليو، موراش كدوز واحد جوج عناصر اللي فيهم جوج عناصر، ا بي ا سي ا دي كتكتبهم، موراهم كدوز بي ا كتقول بي ا عندي انا، بي سي بي دي غنكتبهم، موراهم كدوز سي، سي ا عندي، سي بي عندي، سي دي معنديش كتكتبها، موراش غدوز دي ا هاي، دي بي
هاي دي سي هاي تشافقي. موراها اش غدوز؟ موراها غنحاولو ندوزو ثلاثة العناصر. شنو هي ثلاثة العناصر؟ لحد دابا على صيد جوج عناصر، غنحاولو ندوز ثلاثة العناصر. كيفاش ثلاثة العناصر؟ بحال مثلا ا بي سي هاي، ملي ساليت من ا بي سي غندوز ا بي تي، ا بي تي كتبقى غادي بالترتيب ا بي سي ا بي تي. السلام عليكم. صافي ساليت من تي ياك. دابا غنمشي بي، بي ا سي هي ا بي سي، بي سي تي ما ذكرتهاش مذكورة، بي سي تي متفقين. بي سي تي هاي بي سي تي. شوية عليكم. بي سي ا ذكرناها، بي ا تي ذكرناها هي ا بي تي، بي سي تي ها يلا ذكرناها متفقين. دابا غتحسب معايا واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعود 10 11 12 13 14. ناقصك دابا جوج مجموعات وتكمل 16. شنو هما هاد الجوج؟ فكروا معايا مزيان. غنشوف دي اب، دي اب، دي اب هاي ذكرناها، دي اس، دي دي ا سي. دي ا سي ولا ا دي سي ما ذكرتهاش، غنذكرها حتى هي ا دي سي هاي. بقى مجموعة أخرى الأخرى اللي هي غتكون ا بي سي دي. متفقين. ركزوا معايا مزيان دابا، عافاكم ركزوا معايا دابا، حسبوا معايا دابا واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعود 10 11 12 13 14 15 16. غادي حددتيهم كامل. ملي حددتيهم كاملين اش غنقول؟ قلنا ليكن اكس صفر عنصر من المجموعة او، مثلا حنا نعتبرو ديال او بريمي خدامين فيها دابا. قالك ليكن اكس صفر عنصر من المجموعة او بريم، غناخد اكس صفر مثلا ناخدو انا هو العنصر دي مثلا. متفقين. اش قلنا؟ مجموعة از او بريم اما تحتوي على اكس صفر او لا تحتوي على اكس صفر. انا اش قلت؟ اختارت اكس صفر هي دي، يعني اما تحتوي على دي او لا تحتوي على دي. متفقين. دابا الا كانت كتحتوي على دي، الا كانت كتحتوي على اكس صفر، في كاين هنا الدي؟ كاين هنا، انا ندورهم ليكم. كاين هنا ا دي، كاين هنا بي تي، كاين هنا سي تي، كاين هنا ا بي تي، كاين هنا بي سي تي، كاين هنا ا دي سي، كاين هنا ا بي سي تي. شوف هادو كاملين اللي اطرت لكم دابا انا هما المجموعات اللي كتحتوي على اكس صفر، هي مجموعة الاجزاء التي تحتوي على اكس صفر. انا اعتبرت في هاد الحالة اكس صفر هي دي. متفقين. اطرت دوك الاجزاء، دوك مجموعة الاجزاء اللي فيهم دي. ها دي هاد دي هاد دي هاد دي هاد دي هاد دي هاد دي. دورت عليهم. دابا غنمشي ندور على الاجزاء الاخرين اللي باقا لي. ها باقا لي المجموعة الفارغة ا بي سي ا بي
أ سي أ بي سي بي سي. دابا غنحسب معايا شحال مجموعة الأجزاء التي تحتوي على إكس صفر، يعني التي تحتوي على دي. حسبوا معايا شحال. ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة، ها ربعة، ها خمسة، ها ستة، ها سبعة، ها ثمانية. شحال؟ 8. شحال؟ 8. شحال قلنا؟ 8. شحال قلنا عدد أجزاء؟ عدد أجزاء دي، عدد أجزاء التي تحتوي على الدي. غنديرو عدد أجزاء التي تحتوي على الدي في المجموعة أو بريم. شحال قلنا هي 8. عدد الأجزاء التي تحتوي على الدي في المجموعة أو بريم هي 8. دابا ركزوا معايا. دابا نحسبوا عدد الأجزاء التي لا تحتوي على الدي. 1 2 3 4 5 6 7 8. كيف شحال؟ 8. عدد أجزاء التي لا تحتوي على الدي في المجموعة أو بريم هي 8. كيف كتلاحظ؟ واش ما كاينش تساوي بيناتهم ولا لا؟ كاين تساوي بيناتهم. واش كاين تساوي ولا لا؟ كاين تساوي. الوغ شنو نكتبو؟ تصنتو غنكتبو تصنتو يا نكتبو مايل. غنكتبو عدد أجزاء المجموعة أو بريم التي تحتوي على إكس صفر، في هذا المثال اللي هو دي، تساوي عدد أجزاء المجموعة أو بريم التي لا تحتوي على إكس صفر. عدد أجزاء المجموعة أو بريم التي تحتوي على إكس صفر تساوي عدد أجزاء المجموعة أو بريم التي لا تحتوي على إكس صفر. متفقين ولا لا؟ متفقين ولا لا؟ متفقين. دابا أنا درت لكم هاد المثال باش نشرح لكم هاد بلي عدد أجزاء المجموعة أو بريم التي تحتوي على إكس صفر تساوي عدد أجزاء المجموعة أو بريم التي لا تحتوي على إكس صفر. هذه اللي بغيت نشرح لكم. علاش عطيتكم من هاد المثال؟ متفقين. غنحاول نساعد السبورة هادي باش نحاول نكملو. تصنتو لي. دابا انا اش بغيت نبين؟ بغيت نبين هادي. انا شنو بغيت نبين؟ يعني بغيت نبين انه لا كان عندي كاردينال تاع او بريم. شنو يبين هادي؟ شنو المقصود تاعها؟ هادي تستلزم يعني انك خصك تبين انه لا كان عندك كاردينال ديال او بريم تساوي ان زائد واحد، فان كاردينال ديال بي دو او بريم غيكون كيساوي جوج اس ان زائد واحد. الوغ انت اش غتقول؟ غدير لدينا كاردينال ديال او بريم تساوي ان زائد واحد. دابا هذا المفهوم يعني انك خصك تبين انه لا كان كاردينال ديال او بريم كيساوي ان زائد واحد، الوغ فان كاردينال ديال بي دو او بريم هي جوج اس ان زائد واحد. متفقين؟ يعني انك تبين انه الا كان عدد عناصر المجموعة او بريم هو ان زائد واحد، فان عدد عناصر اجزاء المجموعة بي دو او بريم هو جوج اس ان زائد واحد. دابا درت والو، لدينا كاردينال ديال او بريم كتساوي واحد. متفقين؟
عدد أجزاء المجموعة التي لا تحتوي على إكس صفر هو عدد أجزاء المجموعة E privé de x0 يعني E محرومة من x0 تابقي وعددها هو F. تاش قلتي كاردينال ديال او بريم هو ان زائد واحد متفقين يعني عدد عناصر تاع او بريم هو ان زائد واحد. دابا اش حيدتي من هاد او بريم؟ هاد راه او بريم، هاد راه او بريم سمحولي، هاد راه او بريم، هاد راه او بريم. عدد اجزاء المجموعة التي لا تحتوي على اكس صفر هو عدد اجزاء المجموعة او بريم محرومة من الصفر. عدد اجزاء المجموعة التي لا تحتوي على اكس صفر هو عدد اجزاء هاد المجموعة هادي. انت دابا شحال عندك عدد العناصر تاع بي دو او؟ شحال عندك عناصر تاع او بريم؟ شوفوا شحال عدد العناصر تاع او بريم هو ان زائد واحد، وعندك اكس صفر عنصر من او بريم. متفقين؟ او بريم محروم من الصفر، يعني او بريم حيتمنى عنصر. شنو غيبقى عندك من عنصر؟ غيبقى عندي ان عنصر. نعاود نشرح لكم هادي. دابا عندي كاردينال ديال او بريم يعني عدد العناصر تاع او بريم هي ان زائد واحد. متفقين؟ وعندي اكس صفر عنصر من او بريم. متفقين؟ وعندي دابا هاد او بريم حيدت من هاد اكس صفر، حيدت من اكس صفر. الوغ شحال غيبقى ليا؟ يعني حيدت من عنصر، بما انني حيدت من هاد اكس صفر الوغ حيدت من عنصر. هاد المجموعة او بريم حيدت من عنصر. متفقين؟ ملي غنحيد من عنصر شحال غيبقى من الكاردينال ديال او؟ شحال غيبقى يساوي؟ هو ان. متفقين؟ غيبقى كيساوي ان. الوغ عدد اجزاء المجموعة اش غيكون؟ هو 2 أس ان حسب الافتراض. علاش؟ نزيد نفسر لكم كثر. صنتوا لي دابا عدد اجزاء المجموعة التي لا تحتوي على اكس صفر هو عدد اجزاء المجموعة او بريم محروم اكس صفر. ما درنا والو، خدينا هاد او بريم حيدنا من اكس صفر حطيناه في جناب. متفقين؟ وانت دابا اش عندك؟ كاردينال ديال او بريم كتساوي ان زائد واحد. متفقين؟ حيد من هاد العنصر اللي هو اكس صفر، حيدو من عافاكم، حيدوه. اش غيبقى ان عنصر. متفقين؟ شحال عدد اجزاء تاع هاد ان؟ هو جوج أس ان. الا كان ان عنصر عدد الاجزاء تاعو هو جوج أس ان. متفقين؟ الوغ تقدر ترجمو بحال عدد اجزاء المجموعة التي لا تحتوي على اكس صفر هو عدد اجزاء المجموعة او بريم محروم من اكس صفر هو ودير ليه 2 أس ان. علاش؟ انا نشرح لكم مليح. غديروا لي ان كاردينال تاع او بريم محرومة من اكس صفر يساوي ان. غدير لي انه كاردينال ديال او بريم محروم اكس صفر يساوي ان، ولدينا حسب الافتراض إلا كان كاردينال ديال شي مجموعة كيساوي ان، يعني إلا كان كاردينال تاع او بريم محروم من اكس صفر تيساوي ان،
الكاردينال ديال بي دو او تاعو هو جوج أس ان. متفقين. الوغ الكاردينال تاع بي دو او بريم محروم اكس صفر غيكون هو جوج أس ان حسب الافتراض. هاد او اعتبرت انا او بريم محروم اكس صفر. صافي السلام عليكم. متفقين في هادي ولا لا؟ متفقين في هادي ولا لا؟ متفقين في هادي ولا لا؟ متفقين. دابا نحاول نكملو ليكم. دابا تصلتو اش قلنا؟ عدد اجزاء المجموعة او بريم التي تحتوي على اكس صفر تساوي عدد اجزاء المجموعة او بريم التي لا تحتوي على اكس صفر. شنو درنا؟ عدد اجزاء المجموعة او بريم التي لا تحتوي على اكس صفر هو اس ان. غدير وباعتبار غتكتب وباعتبار عدد اجزاء المجموعة او بريم التي تحتوي على اكس صفر تساوي عدد اجزاء المجموعة او بريم التي لا تحتوي على اكس صفر. فإن عدد أجزاء المجموعة أو بريم التي تحتوي على إكس صفر هي اش؟ فكروا معي مزيان. هي اش؟ هي 2 أس ان. بوكوا؟ لحقاش قلنا هادي راه هي هادي. قلنا عدد أجزاء المجموعة أو بريم التي تحتوي على إكس صفر تساوي عدد أجزاء المجموعة أو بريم التي لا تحتوي على إكس صفر. متفقين؟ الخلاصة العامة شنو نقول؟ الخلاصة العامة غنقولو إذن عدد أجزاء المجموعة أو بريم هي عدد أجزاء المجموعة أو بريم هي المجموعة أو بريم واش قلنا؟ إما تحتوي على إكس صفر أو لا تحتوي على إكس صفر. إلا كانت كتحتوي على إكس صفر المجموعة تاعها هي جوج أس ان، وإلا ما كانتش كتحتوي على إكس صفر عدد الأجزاء تاعها هي جوج أس ان، يعني جوج أس ان زائد جوج أس ان اللي هي 2 أس ان. عندك 6 سيلو زائد سيلو، جوج سيلوات، درهم زائد درهم، جوج دراهم، اللي هي 2 أس ان زائد واحد. هاي انت بينتيها. هاي عدد أجزاء المجموعة أو بريم. شنو هي عدد أجزاء المجموعة أو بريم؟ معناها نمسح لكم هاد السبورة باش نكمل لكم هنا. معناها أن كاردينال تاع بي تاع او بريم غادي تساوي جوج أس ان زائد واحد. إذن كتبو خلاص إلا كان كاردينال تاع او بريم يساوي ان زائد واحد غنستنتجو بلي كاردينال تاع بي تاع او بريم ماذا يساوي 2 أس ان زائد واحد. وبالتالي وحسب مبدأ الترشح فإن كاردينال ديال او يساوي ان يستلزم أن كاردينال ديال بي او كتساوي جوج أس ان. صافي وتساليتي. متفقين ولا لا؟ متفقين.